الأطهر والأجدر والأنور بالحق وحده بوحدة وبعزمة وبقدرة بالجلال وحده متوحدا ومتصرفا ومتكبرا ومتجوزا في الكائنات وحده لا شريك له ولا فريق له ولا ظهير له ولا وزير له ولا مشير له وحده لا ند له ولا ضد له ولا كفو له ولا جزو له ولا مساوي له ولا مثيل له وحده لا شريك له ثم نشهد أن حبيبنا وطبيبنا ونصيبنا محمدا عبده ونبيه ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على حبيبنا محمد وطبيبنا محمد ونصيبنا محمد ومحمودنا محمد صل على مطلوبنا محمد ومقصودنا محمد وإيماننا محمد وبرهاننا محمد وعنفواننا محمد صل على أمن محمد ورمل محمد وشمل محمد وهدر محمد وسفر محمد صل على تبيين تكريم تكميل تنوير تبشير تنذير محمد صل على نسل فضل عدل شفع وتر محمد ليل محمد ونهار محمد بدر محمد وأمن محمد وأمين محمد وأمان محمد يمن محمد ويمين محمد صل على محمد وعلى
آل محمد وبارك وسلم ثم صل عليه